أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بن رواحة رضي الله عنه إلى أسير بن رزام. وقعت سرية عبد الله بن رواحة رضي الله عنه هذه في شوال سنة 6 الهجرية، وكانت إلى أسير أو يسير بن رزام في خيبر. عندما قتل أبو رافع سلام بن أبي الحقيق، اتخذ اليهود أسير بن رزام أميرا عليهم، فقام في اليهود خطيبا وقال: والله ما توجه محمد صلى الله عليه وسلم إلى أحد من اليهود أو أرسل أحدا من أصحابه إلا ونجح فيما أراد، لكني سأفعل ما لم يفعله أحد من أصحابي. سأله اليهود: ما الذي تنوي فعله؟ فقال: سأذهب إلى قبيلة غطفان وأجمعهم، ثم نهجم على محمد صلى الله عليه وسلم في بيته. فإن المرء إذا هاجم عدوه في بيته فإنه يحقق أهدافه إلى حد ما على أي حال. فقال اليهود: فكرة جيدة. فذهب إلى غطفان والقبائل الأخرى وبدأ في حشدهم للحرب ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما بلغ الخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل عبد الله بن رواحة رضي الله عنه مع 3 رجال سرا في شهر رمضان للتحقق من حقيقة الخبر. عندما علم النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الأحوال أرسل فورا صحابيه الأنصاري عبد الله بن رواحة رضي الله عنه مع 3 صحابة آخرين إلى خيبر، وأوصاهم بالذهاب سرا والتحقق من جميع الأحوال والعودة سريعا. فذهب عبد الله بن رواحة وأصحابه وجمعوا المعلومات سرا عن جميع الأحوال والظروف، وتأكدوا من صحة هذه الأخبار وعادوا. لقد تصرف عبد الله بن رواحة وأصحابه بذكاء شديد، حيث تجولوا حول حصون خيبر ووصلوا إلى مجالس أسير بن رزام، وسمعوا بأنفسهم من أسير وأصحابه ما يدبرونه ضد النبي صلى الله عليه وسلم. وفي تلك الأيام جاء رجل غير مسلم يدعى خارجة بن حسيل بالصدفة من خيبر إلى المدينة، وأكد ما قاله عبد الله بن رواحة، وقال إنه ترك أسير وهو يجمع جيشه للهجوم على المدينة.
بعد هذا التأكيد أرسل النبي صلى الله عليه وسلم كتيبة من 30 صحابيا إلى خيبر تحت إمرة عبد الله بن رواحة. ومع أن الروايات لا تبين التعليمات التي أعطاها النبي صلى الله عليه وسلم هذه الكتيبة، لكن يتضح من المفاوضات التي دارت في خيبر بين عبد الله بن رواحة وأسير بن رزام أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقصد دعوة أسير إلى المدينة للتوصل إلى ميثاق يوقف هذه الفتنة ويحقق الأمن والسلام في البلاد. وكان النبي صلى الله عليه وسلم مستعدا في هذه الرغبة إلى حد الاعتراف بأسير أميرا على منطقة خيبر، بشرط أن يكف عن إثارة الفتنة ضد المسلمين في المستقبل. عندما وصلت كتيبة عبد الله بن رواحة رضي الله عنه إلى خيبر، طلبوا من أسير بن رزام أولا عهد الأمان لإجراءات المفاوضات، مما يدل على أن الخطر كان قد تفاقم لدرجة أن المسلمين كانوا يخشون إمكانية خيانة أسير في أثناء المفاوضات. أقر أسير بأن هذا لن يحدث، لكنه طلب العهد نفسه من عبد الله بن رواحة أيضا للحفاظ على كرامته. لكن مبادرة عبد الله بن رواحة في هذا الموضوع توضح من أي جهة كان الخطر الحقيقي. وبعد هذا الميثاق بدأ عبد الله بن رواحة بالمفاوضات مع أسير، مفادها أن النبي صلى الله عليه وسلم يريد عقد ميثاق الأمن معه لوقف الحرب الدائرة، وأفضل طريقة لذلك هي أن يأتي أسير شخصيا إلى المدينة للمفاوضات مع النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة. وقال عبد الله بن رواحة: إذا عقد مثل هذا الميثاق فإني آمل أن يعاملك رسول الله صلى الله عليه وسلم بإحسان، بل من الممكن أن يتم الاعتراف بك رئيسا رسميا لخيبر. أعجب أسير بهذا الاقتراح وكان طماعا شديدا في المنصب، أو لعله كان يخفي في قلبه نية أخرى، فأبدأ إعجابه على الأقل بالفكرة. لكنه جمع وجهاء يهود خيبر واستشارهم فيما يمكن فعله تجاه اقتراح قدمه المسلمون. ولما كان اليهود عميانا في عداوتهم للإسلام بوجه عام، عارضوا الاقتراح عموما وقالوا لأسير محاولين منعه من إرادته: لا نظن أن محمدا صلى الله عليه وسلم سيعترف بك أميرا على خيبر. لكن أسير الذي كان أكثر دراية بالأوضاع أصر على رأيه وقال: أنتم لا تعرفون أن محمدا قد سئم هذه الحرب ويريد من الأعماق أن يتوقف هذا القتال بأي طريقة. باختصار، وافق أسير بن رزام على الذهاب إلى المدينة مع كتيبة عبد الله بن رواحة، وأخذ معه 30 يهوديا كما فعل عبد الله بن رواحة. وعندما وصلت الكتيبتان إلى موضع يسمى قرقرة على بعد 6 أميال من خيبر، تغيرت نية أسير، أو إذا كانت نيته سيئة من قبل فيمكن القول إن ظهورها قد حان. ففي أثناء الحديث مد يده بمكر نحو سيف عبد الله بن أنيس الأنصاري، أحد الأعضاء المحترمين في كتيبة المسلمين. أدرك عبد الله فورا أن نية هذا التعيس قد تغيرت، فركل ناقته وتقدم، ثم التفت نحو أسير وصاح: يا عدو الله، أتريد أن تغدر بنا؟ كرر عبد الله بن أنيس هذه الكلمات مرتين، لكن أسير لم يرد ولم يقدم لنفسه تبريرا، بل كان مستعدا للقتال. لعل هذه كانت إشارة إلى ما اتفق عليه اليهود سلفا
للهجوم معا على المسلمين عند سنوح مثل هذه الفرصة، فاندلع القتال بالسيوف في هذا المقام في الطريق. ورغم أن الكتيبتين كانتا متساويتين في العدد، وكان اليهود مستعدين للقتال ذهنيا سلفا بينما كان المسلمون غير مستعدين تماما، إلا أن فضل الله كان عظيما، حيث أصيب بعض المسلمين بجروح ولكن لم يفقد أحد منهم حياته، بينما لقي جميع اليهود حتفهم جزاء على غدرهم. عندما عادت كتيبة الصحابة إلى المدينة وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالأحداث، شكر الله على سلامتهم وقال: قد نجاكم الله من القوم الظالمين، أي اشكروا الله الذي نجاكم من القوم الظالمين. يعترض بعض المؤرخين المسيحيين على هذه الحادثة بقولهم إن كتيبة عبد الله بن رواحة جاءت بأسير وجماعته من خيبر ليقتلوهم في الطريق، لكن هذا الاعتراض ليس سوى مظهر مؤسف من مظاهر العناد الغربي، ولا يحمل في طياته أي حقيقة، لأنه كما ذكر سابقا لا يوجد في التاريخ أي دليل على أن المسلمين ذهبوا بهذه النية. بل إذا تأملنا بغض النظر عن الأدلة الأخرى، فإن كلمات عبد الله بن أنيس: يا عدو الله أتنوي أن تغدر بنا؟ ثم إن قول النبي صلى الله عليه وسلم لهم: اشكروا الله الذي نجاكم من القوم الظالمين، يكفي لإثبات أن نية المسلمين كانت سلمية تماما، وأن ما حدث إنما كان نتيجة غدر أراده اليهود كعادتهم بالمسلمين، لكن الله رد عليهم مكرهم بفضله. على كل حال، هذا كان مصير هذه السرية. ثم هناك سرية عمرو بن أمية الضمري رضي الله عنه إلى أبي سفيان، وقد ذكر ابن هشام وابن كثير والطبري وغيرهم هذه السرية ضمن أحداث السنة 4 الهجرية بعد واقعة الرجيع، لكن ابن سعد ذكرها ضمن سرايا السنة 6 الهجرية. وقد رجح الزرقاني أيضا رأي ابن سعد وذكرها ضمن أحداث السنة 6 الهجرية. وقد ذكر حضرة ميرزا بشير أحمد أيضا في كتابه سيرة خاتم النبيين هذه السرية ضمن أحداث السنة 6 الهجرية، وكتب في تفصيلها: هناك اختلاف بين المؤرخين حول زمن هذه السرية، فقد ذكرها ابن هشام والطبري في أحداث السنة 4، لكن ابن سعد ذكرها في أحداث السنة 6. وقد رجح العلامة القسطلاني والزرقاني رواية ابن سعد، لذلك ذكرتها أنا أيضا في وقائع السنة 6، والله أعلم. وقد أيد البيهقي أيضا فحوى ما رواه ابن سعد، لكن لا يتضح منه زمن هذه السرية. وقد ورد في تفصيل هذه السرية أن أبا سفيان قال يوما لنفر من قريش: أما أحد يغتال محمدا صلى الله عليه وسلم وهو يمشي في الأسواق؟ فأتى أعرابي أبا سفيان فدخل عليه منزله وقال له: ستجدني أقوى الناس قلبا وأشدهم بطشا وأسرعهم ركضا، فإن أنت ساعدتني خرجت إلى محمد صلى الله عليه وسلم حتى أغتاله على حين غرة منه، ومعي خنجر مثل خافية النسر، وبعد اغتياله سأختلط ببعض الركبان وأسبق القوم، فإني هاد بالطريق خريت. فقال أبو سفيان: أنت صاحبنا، فأعطاه بعيرا
وزادا وقال: اطوي أمرك. فخرج الرجل ليلا على راحلته فسار 5 أيام وصبح حرة المدينة في اليوم 6. والحرة أرض حجرية سوداء، وتقع المدينة المنورة بين حرتين شرقية وغربية. ثم أقبل الرجل يسأل الناس في المدينة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدل على مكانه، فعقل راحلته وأقبل يؤم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في مسجد بني عبد الأشهل. فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن هذا الرجل يريد غدرا، والله حائل بينه وبين ما يريده، أي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أدرك من هيئته أنه جاء لشر، فتقدم ليهاجم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجذب أسيد بن حضير بداخل إزاره، فإذا الخنجر سقط، فبدأ يصرخ: دمي دمي، أيعفو عني، حيث كان قبض عليه متلبسا، فأخذه أسيد بن حضير يلببه ثم تركه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: اصدقني، من أنت؟ قال: فأنا آمن. قال صلى الله عليه وسلم: وأنت آمن. فأخبره بخبر أبي سفيان وما جعل له من جائزة، فأطلق النبي صلى الله عليه وسلم سراحه، فأسلم الرجل بما رأى من شفقة النبي صلى الله عليه وسلم وعفوه، وقال: والله يا محمد ما كنت أفرق من الرجال، فما هو إلا أن رأيتك فذهب عقلي وضعف قلبي، ثم إنك قد اطلعت على ما هممت به ولم يطلع عليه أحد، فعرفت أنك ممنوع محفوظ، وأنك على حق، وأن حزب أبي سفيان حزب الشيطان. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يبتسم. ثم إن الرجل أقام أياما ثم استأذن النبي صلى الله عليه وسلم، فخرج من عنده ولم يسمع له ذكر، ولا نجد له أي ذكر بعد ذلك في التاريخ. ثم أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن أمية الضمري وسلمة بن أسلم بن حريث إلى أبي سفيان بن حرب، وقال: فإن أصبتما منه غرة فاقتلاه، أي ما دام ينوي بنا الشر فعلاجه القضاء عليه حتى ينتهي هذا النزاع. وقال ابن هشام: قد أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم جبار بن صخر الأنصاري مع عمرو بن أمية، فسارا حتى وصلا قريبا من مكة، فأخفيا بعيريهما في بطن شعب يأجج، ويقع على مسافة 8 أميال من مكة، ثم دخلا مكة ليلا، فقال سلمة لعمرو: ليتنا نأتي مكة فنطوف بالبيت ونصلي ركعتين. قال عمرو: إن هؤلاء إذا تعشوا جلسوا في أفنيتهم، لو رأوني لعرفوني، فإني أعرف بمكة. فنزلنا ودخلنا في غار هنالك وبتنا فيه، وأخذنا أحجارا وجعلنا بعضها فوق بعض وتغيمنا وراءها. فلما كان ضحوة الغد رأينا قريبا من الغار رجلا من قريش، واسمه عبيد الله بن مالك ابن عبيد الله التميمي بحسب رواية ابن سعد، وعثمان بن مالك بن عبد الله بحسب رواية ابن إسحاق. وكان الرجل يختلي لفرسه حشيشا، فقلت لصاحبي: إذا أبصرنا هذا صرخ وأشعر بنا الكفار فيقبض علينا ونقتل. وكان عندي خنجر أعددته لأبي سفيان، فخرجت إلى الرجل فطعنته في صدره طعنة بخنجري، فسقط وصاح، فسمع أهل مكة صوته، فرجعت داخل الغار
فأقبلوا إليه مسرعين فوجدوه وهو في آخر رمقه، فقالوا: من قتلك؟ قال: عمرو بن أمية الضمري. ثم غشيه الموت فمات في مكانه ولم يستطع أن يخبرهم بمكاننا. وفي رواية: فما أدركوا منه ما استطاع أن يخبر أهل مكة بمكاننا. قال عمرو بن أمية: قلت لصاحبي: النجاء النجاء حتى تأتي بعيرك فتقعد عليه، فغادر. قال عمرو: ومضيت حتى أخرج على ضجنان، وهو جبل على بريد، أي 12 ميلا من مكة. يقول: ثم أويت إلى جبل فأدخل كهفا، ثم خرجت حتى بلغت العرج، والعرج اسم واد بين مكة والمدينة، وكانت القوافل تحط فيه رحالها. ثم سلكت ركوبة حتى إذا هبطت النقيع، وهو موضع على مسافة ليلتين من المدينة. وورد في سيرة ابن هشام: وإذا رجلان من قريش من المشركين، كانت قريش بعثتهما عينا على المدينة ينظران ويتحسسان، فقلت: استأسرا، فأبيا، فأرمي أحدهما بسهم فأقتله وأستأسر الآخر فأوثقه رباطا، وقدمت به المدينة، فلم يسلم نفسه طوعا، بل تحاربا وتراميا، ثم سلم نفسه لعمرو. وجعل عمرو يخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم خبره، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك، ثم دعا له بخير. هناك روايات مختلفة حول هذه السرية، فقد ذكر ابن هشام وابن كثير والطبري وغيرهم هذه السرية في السنة 4 للهجرة، وذكروا في سياقها إنزال جيفة خبيب بن عدي من الخشبة. كان خبيب قد أسر في واقعة الرجيع وبيع في مكة، وقد قتله قريش على خشبة. لكن ابن سعد لم يذكر إنزال الجيفة من الخشبة في سياق سرية عمرو بن أمية، وتبدو رواية ابن سعد أكثر دقة في هذا الصدد، لأن كتب التاريخ تذكر بشكل منفصل إرسال مجموعة أخرى لإنزال جيفة خبيب. وقد تبنى الزرقاني نفس الموقف، وكتب في نهاية ذكر سرية عمرو بن أمية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل الزبير والمقداد لإنزال جيفة خبيب بن عدي. وقد كتب ميرزا بشير أحمد في كتابه سيرة خاتم النبيين بهذا الخصوص، ولم يذكر فيما كتبه واقعة إنزال جيفة خبيب بن عدي من الخشبة في سياق سرية عمرو بن أمية. وقد كتب تفاصيل ذلك على النحو التالي: كانت ذكرى الفشل المذل في غزوة الأحزاب قد أشعلت نارا في قلوب قريش مكة، وكان نصيب أبي سفيان منها أكبر طبيعيا إذ كان رئيس مكة، وقد واجه الذل والهوان بشكل خاص في غزوة الأحزاب. ظل أبو سفيان يحترق كمدا بهذه النار لبعض الوقت، لكن في النهاية تجاوز الأمر طاقته، وبدأت ألسنة النار المخفية تظهر للعيان. كان أشد عداء الكفار، بل العداء الأصلي، مع شخص النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك بدأ أبو سفيان يفكر أنه إذا لم تنجح التدابير والحيل الظاهرة، فلماذا لا يتم القضاء على محمد صلى الله عليه وسلم بتدبير خفي؟
كان يعرف أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يحيط به حرس خاص، بل كان أحيانا يتنقل بدون أن يرافقه الحرس يحفظونه، ويمشي في شوارع المدينة وأزقتها، ويأتي إلى المسجد يوميا 5 مرات على الأقل للصلوات، ويظل في أسفاره يتنقل هنا وهناك بحرية دون أي حماية. فأي فرصة أفضل من هذه لقاتل مأجور؟ وما إن خطرت هذه الفكرة حتى بدأ أبو سفيان سرا في تقوية خطته لقتل النبي صلى الله عليه وسلم. وعندما عزم على هذا القرار بشكل كامل، قال يوما لنفر من شباب قريش المناسبين لإنجاح خطته: أليس فيكم رجل شجاع يذهب إلى المدينة ويقضي سرا على محمد صلى الله عليه وسلم؟ أنتم تعرفون أن محمدا يتجول مكشوفا في شوارع المدينة وأزقتها. سمع هؤلاء الشباب هذه الفكرة وتحمسوا لها، ولم تمض أيام كثيرة حتى جاء شاب من الأعراب إلى أبي سفيان وقال: سمعت عن اقتراحك وأنا مستعد له. لقد ذكر ميرزا بشير أحمد هذه الواقعة أيضا على نحو ما ذكر. قال الأعرابي عن نفسه: قد وجدت أجمع الرجال قلبا وأشدهم بطشا وأسرعهم شدا، فإن أنت قويتني خرجت إليه حتى أغتاله، ومعي خنجر مثل خافية النسر فأسوره، ثم آخذ في عير فأسير وأسبق القوم عدوا، فلن يستطيع المسلمون القبض عليه. لقد ذكر ميرزا بشير أحمد نفس هذه الواقعة المذكورة. ثم قال هذا الأعرابي: فإني هاد بالطريق خريت. قال أبو سفيان: أنت صاحبنا. فأعطاه بعيرا ونفقة وقال: اطوي أمرك ولا تكشف لأحد هذا السر. فخرج من مكة ليلا فسار على راحلته 5 وصبح ظهر الحرة صبح 6، ثم أقبل يسأل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى وصل في مسجد بني عبد الأشهل، حيث كان صلى الله عليه وسلم موجودا. وفي تلك الأيام كان الناس الجدد يأتون إلى المدينة المنورة بكثرة، فلم يشك فيه أحد من المسلمين. فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن هذا لا يريد غدرا، فذهب ليحنى على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجذبه أحد زعماء الأنصار أسيد بن الحضير بداخلة إزاره، فإذا بالخنجر فأسقط في يديه وقال: دمي دمي. وهنا ذكرت تفاصيل أخرى، وهي أنه لم يجذبه إزاره فحسب، بل سعى لبطشه، مما أدى إلى انفلات خنجره من يده. على أي حال صاح: دمي دمي. فلما أصبح مغلوبا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اصدقني، من أنت؟ قال: وأنا آمن. قال: نعم. فقص على النبي قصته الكاملة كما ذكر. فقال صلى الله عليه وسلم: سيعفى عنك كما طلبت. لقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأمره، وما جعل له أبو سفيان من جعلة. فأقام في المدينة 10 أيام، ثم أسلم بطيب خاطره، ودخل في جماعة المؤمنين بالنبي صلى الله عليه وسلم.
إن هذه المؤامرة الدموية التي خطط لها أبو سفيان جعلت من المهم أكثر من أي وقت مضى أن يتم الاطلاع على نوايا المكيين وتكتيكاتهم، ولذلك أرسل النبي صلى الله عليه وسلم 2 من أصحابه، وهما عمرو بن أمية الضمري وسلمة بن أسلم، إلى مكة. ونظرا لمؤامرة أبي سفيان لقتله صلى الله عليه وسلم وأعماله الدموية السابقة، أذن لهما صلى الله عليه وسلم بالقضاء على ذلك العدو الحربي عند سنوح الفرصة. لكن عندما وصل أمية وصاحبه إلى مكة تنبهت قريش وأنقذ هذان الصحابيان حياتهما وعادا إلى المدينة. وفي الطريق التقيا بجاسوسين من قريش أرسلهما زعماء قريش لمعرفة تحركات المسلمين وسكناتهم والاطلاع على أحوال الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم. وليس من الغريب أن تكون هذه الخطة أيضا مقدمة لمؤامرة دموية أخرى من قريش، ولكن من حسن حظ أمية وسلمة علما بتجسسهما فهاجماهما للقبض عليهما، ولكنهما قاوما فقتل أحدهما في المعركة ورجع بآخر أسيرا معهما إلى المدينة. والبقية أتناولها مستقبلا إن شاء الله. إنني دوما أطلب منكم الدعاء لتحسن أوضاع الأحمديين في باكستان. الأوضاع هناك تتفاقم كثيرا أحيانا، ويبدو أن الحكومة والمسؤولين قد صاروا لعبة في أيدي المشايخ. ففي السابق كانت الأخبار تصل أنه هدمت مئذنة مسجد ما أو محرابه، حيث كانوا يعترضون على ذلك. أما الآن فقد أرسلوا إخطارا أنهم سيأخذون مساحة من المسجد بحجة بناء الطريق، وسوف يسوون الطريق بالجرارات، حيث كان جزء من المسجد سيهدم ويشمل الحمامات. لكن الجرارات حين وصلت هدموا المسجد كله بقول المشايخ، وكان المسجد قد بني قديما قبل انقسام الهند، وربما كان حضرة شودري ظفر الله خان بناه. باختصار قد تمادوا كثيرا في هذه الأيام. نسأل الله سبحانه وتعالى وحده أن يبطش بهم سريعا ويجعل مكرهم يحيق بهم. لذا يجب على الأحمديين في باكستان أن يدعوا الله كثيرا فلينتهوا إلى هذا الأمر. وكذلك يبرم العقد في فلسطين، وبعضهم يقولون أنه قد أبرم وبعضهم يقولون لم يبرم بعد، وتحدث الأحداث بعد الإبرام، وبعضهم يحتفلون بذلك بغير حق. يجب أن يفهموا أنه لا ضمان للقوى الدجالية، فهم يقولون ما لا يفعلون، فلا حاجة للتفاؤل الكثير، بل ثمة حاجة للدعاء. يجب على المسلمين أن يسعوا لنيل حقوقهم بالعقل، ونسأل الله تعالى أن يهب للأمة الإسلامية إدراك ذلك. الآن سأذكر بعض المرحومين وأصلي عليهم جنازة الغائب بعد الصلاة. أولهم شيخ مبارك أحمد، وكان ناظر الديوان في صدر أنجمن أحمدية ربوة، فقد توفي في 11 من يناير الجاري عن عمر يناهز 77 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان موصيا وأحمديا من الولادة، وكان جده شيخ محمد دين قد بايع في عام 1938، وكان من قرية كتها ننقل في مديرية بتالة محافظة غورداسبور. وبعد نيل شهادة بكالوريوس في التربية خدم شيخ مبارك أحمد 15 سنة تقريبا، أي من عام 1966 إلى عام 1981 في ثانوية تعليم الإسلام. وعند تأميم مدارس الجماعة في عام 1973 قد درس في المدارس الحكومية الأخرى أيضا.
فمدة خدماته للجماعة 40 سنة. تقدم بطلب وقف الحياة إلى سيدنا الخليفة الثالث في عام 1982، فوافق حضرته على ذلك. ثم عينه سيدنا الخليفة الرابع نائبا لوكيل احتفالات اليوبيل المئوي للجماعة، ثم عين نائبا لوكيل المال فخدم الجماعة، ثم عين الناظر الإضافي لبيت المال في صدر أنجمن أحمدية، ثم خدم بصفته ناظرا لبيت المال أيضا، كما عين ناظرا للديوان وناظرا لرشتاناطة أي للزيجات، فخدم الجماعة طويلا، كما خدم قائدا لمجلس أنصار الله ومهتما بمجلس خدام الأحمدية لشتى الأقسام. يقول صهره وهو ابن أخته السيد إحسان محمود المحترم: كان دوما ينصحني بتقوية أواصر الإخلاص والوفاء تجاه الخليفة، وكان ينصح المربين ألا يتدخلوا في أمور مالية. كان يحافظ على صلاته ويسعى لأداء الصلاة جماعة في المسجد حتى أواخر حياته، وكان في مجالس الجماعة والخاصة ينصح الحضور بتقوية العلاقة بالخليفة، وكان يدعو الله دوما أن يوفق أولاده للاعتصام بالخلافة، وكان يقول: إنني أكتب إلى الخليفة كل شيء ولا أخفي عنه شيئا، حتى إنني أكتب إلى حضرته أخطائي أيضا لكي يتم تدارك الخطأ وأستفيد. لقد وفى بعهد الوقف جيدا، فقد لاحظت ذلك أنا شخصيا، إذ قد عمل معي أيضا عندما كنت في صدر أنجمن أحمدية، فكان دوما مثالا لإيثار الدين على الدنيا، فكان يعيش حياة بسيطة ويعطي عمله حقه. فقد حدث مرات كثيرة أنه عاد من الجولة فجاء إلى المكتب وأنجز عمله فيه، ثم خرج مساء في جولة أخرى، فكان دوما حريصا على الخدمة. إذا اقترح عليه أحد أولاده أن يستريح في المرض قال: سأتقاعد عند الموت. كان العاملون في مكتبه سعداء باعتنائه بهم دوما، فكان يستعرض حاجاتهم الشخصية بالتفصيل ويسعى لسدها. وكتب قريبه أنه كان لديه شغف بالمطالعة، وأنه كان يراه دوما يقرأ شيئا في البيت، وكان قد قرأ كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام وملفوظاته قراءة عميقة، وكان ينصح بذلك أولاده أيضا. كان عنده معلومات جمة عن قواعد الجماعة ومبادئها، وكان يملك قوة اتخاذ القرار، وكان الله سبحانه وتعالى قد واهبه كفاءات كثيرة. وحين تم تشكيل لجنة لمراجعة قواعد الأنجمن كان المرحوم عضوا فيها، وكان رأيه صائبا جدا. يقول مفتش بيت المال في كراتشي سيد داود أحمد: لقد عملت في نظارة بيت المال أو الدخل بإشراف شيخ المرحوم مدة 23 سنة، فكان يستخدمنا بأسلوب لطيف جدا. إذا أخطأنا نصحنا، وإذا أحسننا العمل شجعنا، وكان كل عامل في المكتب يزعم أن للشيخ المحترم علاقة خاصة به، وكان يراقب مشاكل كل عامل في بيته وعمله بنظرة فاحصة، وكان يقدم كل مساعدة ممكنة. غفر الله له وتغمده بواسع رحمته، ترك 6 بنات وابنا واحدا وزوجة.
المرحوم الثاني الذي أذكره اليوم هو الأستاذ محمد منير إدلبي من قطر، فقد توفي في الآونة الأخيرة عن عمر 76 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. له 3 أبناء وابنة واحدة، وهم يقيمون في قطر. يقول السيد مسلم الدروبي: إني قد انضممت إلى الجماعة أنا وأخي بواسطة المرحوم، فكان مبلغا نشيطا وأحمديا مثقفا، وألف كتبا في أمور الدعوة. فقد بايع في أوائل عام 1984، وحين زار سيدنا الخليفة الرابع رحمه الله أقام هنا في لندن مدة طويلة، وترجم بعض حلقات لقاء مع العرب وبعض البرامج الأخرى أيضا. ألف أكثر من 10 كتب، 7 منها تناولت مواضيع نشر دعوة الأحمدية. جاء متأخرا لكنه أنجز الكثير. خدم في الجماعة كسكرتير التبليغ وسكرتير التعليم والتربية في سوريا. بايع عشرات الأشخاص عن طريقه. دخلت الأحمدية إلى قرية حوش عرب نتيجة تبليغه، وبسبب ذلك قام معارضو الأحمدية بإحراق سيارته مرة، وبسبب مناظراته وجلساته التبليغية رفع ضده شكوى إلى السلطات، ما أدى إلى سجنه مع بعض أحمديي حوش عرب لعدة أشهر في سجون الحكومة السابقة عام 1989. بعد تدهور الأوضاع في سوريا انتقل إلى قطر مع أولاده. يكتب رئيس الجماعة في سوريا السيد وسيم: ألف العديد من الكتب التي أثرت المكتبة الأحمدية، قدمت تعاليم الأحمدية بأسلوب بسيط وواضح، دخل الكثيرون في الأحمدية بسببه. يقول السيد باسل إدلبي: إنه أمضى حياته كلها في خدمة الأحمدية، وكان عاشقا للخلافة، وقام بالترجمة من الإنجليزية إلى العربية للخليفة الرابع رحمه الله. كان مجاهدا للأحمدية، كرس حياته لتبليغ ونشر الأحمدية، وكان سببا في هداية العديد من الأحمديين في سوريا. سافر إلى بلدان مختلفة من أجل التبليغ. في عام 2013 انتقل إلى قطر بسبب الأزمة السورية، وظل يواصل الكتابة عن الأحمدية والخلافة على فيسبوك ويتواصل مع المهتمين. كان خطيبا فصيحا ولديه نظرة عميقة في الأدلة والبراهين من القرآن والسنة على صدق رسالة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. تحمل العديد من الصدمات من عائلته والمجتمع الدمشقي. يقول السيد نزار عجيب: تعرفت على الأحمدية من خلال السيد منير إدلبي. حصل السيد خالد عزام على كتاب له عن الدجال من مكان ما، أعجبني هذا الكتاب كثيرا وغير كل مفاهيمي. بعد ذلك قرأت كتابه عن قتل المرتد، ثم كتابا آخر له عن الجن، واتصلت به هاتفيا، ثم بايعت أنا والسيد خالد عزام. عندما علم المرحوم بذلك فرح كثيرا. يقول الدكتور عمران رحمن رئيس الجماعة في قطر: كان المرحوم متواضعا للغاية، وكان دائما على صلة قوية بنظام الجماعة. كان حبه وطاعته للخلافة استثنائيين. كان يستمع إلى خطب عبر MTA وبرامج الأخرى ويعبر عن ذلك كثيرا. كان سباقا في التضحية المالية. كان يحرص على أن تكون مساهماته المالية أول ما يدفع. قبل وفاته بأيام قليلة دعاني والمربي وسكرتير المال إلى منزله، وقال إنه يريد دفع تبرع وقف جديد، وطلب منا استلامه.
بسبب تقارير خاطئة استدعته السلطات الأمنية هناك أيضا، لكنهم أطلقوا سراحه لاحقا. عفوا، ليس هناك، بل هذه قصة قديمة. يقول تم استدعاؤه في سوريا عام 1988. ثم كتب أحدهم عنه أنه تمت دعوته عدة مرات إلى برامج التلفزيون السوري، حيث ناقش علماء بارزين حول حظر عقوبة المرتد في الإسلام. تلقى تهديدات بالقتل بسبب هذا الموقف، بعضها نشر على الإنترنت. كان يدير صفحة على فيسبوك حيث كان ينشر اقتباسات من كتابات حضرة المسيح الموعود عليه السلام، وكان الأحمديون وغير الأحمديين يتابعونها. عاش حياته كلها ثابتا حتى نفسه الأخير بقلمه وكلماته. كان همه الأساسي إيصال رسالة حضرة المسيح الموعود عليه السلام ونشر دين الله الحق في العالم. حيثما وجد فرصة للجلوس والحديث لم يفوت فرصة تحويل الحديث نحو الأحمدية وصدق حضرة المسيح الموعود عليه السلام ورسالته، رحمه الله تعالى وغفر له، ووفق أولاده لمواصلة حسناته ورفع درجاته. الذكر الثالث هو للسيد عبد الباري طارق، الذي كان مسؤولا عن قسم الكمبيوتر في مكاتب الوقف الجديد بربوة. توفي في الأيام الماضية، إنا لله وإنا إليه راجعون. كتب رئيس الوقف الجديد أن الأحمدية دخلت عائلته من خلال جده الأكبر السيد شودري محمد يار، المقيم في كتياليا بمنطقة سيالكوت، والذي قبل الأحمدية عام 1903 من خلال رسالة البيعة. كان جد المرحوم تشودري غلام قادر أحمديا بالولادة. حصل على درجة الماجستير في علوم الكمبيوتر، ثم عمل في كراتشي، ثم أصيب بمرض السرطان وتعافى منه، ثم عاد السرطان مرة أخرى. كتب إلى حضرة الخليفة الرابع الذي أرسل له دواء هوميوباثي، وطلب منه أن يواصل العلاج الهوميوباثي، كما قدم طلبا للوقف الذي وافق عليه حضرة الخليفة الرابع رحمه الله تعالى، وعينه في مكاتب التحريك الجديد، ثم عين في الوقف الجديد. بالإضافة إلى حوسبة جميع المكاتب، عمل كثيرا في مؤسسات الجماعة الأخرى، حتى أنه وفق لحوسبة مستشفى الأحمدية في كانو بنيجيريا، ومستشفى الأحمدية في بنين. كتب طبيب كانو أنه عندما أردنا حوسبة المستشفى كانت التكلفة بالملايين، وأقل تقدير كان بآلاف الدولارات، لكن المرحوم جاء وأقام شهرا وأنجز كل العمل بمبلغ سهيد. خلف في ذويه والدته وزوجته وابنا و5 إخوة وأخوات. عندما تعافى من مرضه نذر نفسه للوقف. كان قد تعهد أنه سيقف نفسه بعد الشفاء. تعافى ثم خدم لمدة 21 عاما بتفان، لم يميز بين الليل والنهار، وأقام مثالا يحتذى به للواقفين. كان يعمل أيضا كقائد في مجلس أنصار الله، وبينما كان يستعد للذهاب إلى هناك أصيب بنوبة قلبية وتوفي. يقول رئيس أنصار الله الدكتور سلطان: كان شخصية مخلصة للغاية لتنظيم الجماعة والخلافة، وأدى وقفه بكل وفاء. كان يشعر بالسعادة فقط في انشغاله الكامل بخدمة الدين، ويجد الراحة في أداء مسؤولياته. فقال له أحدهم: لما لا تأخذ أجرا مقابل عملك للناس وإنشاء البرمجيات وكل هذا الجهد؟ فأجاب: أنا واقف حياتي وسأتلقى مكافأتي من الله. أدى متطلبات الوقف.
بشكل جيد كما ذكرت، وكان لديه إيمان كامل ببركات الوقف، وتعهد بالخدمة حتى النفس الأخير، وهو ما أوفى به. तकाज़ों को बखूबी निभाया, जैसा कि मैंने कहा, और वक्फ की बरक़ात पर कामिल यकीन था, और आखिरी सांस तक खिदमत करने का अहद किया था, जिसे उन्होंने पूरा किया। अल्लाह ताला उनसे रहम और मग़फ़िरत का सलूक फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.